الفيديو اللي فات نزلت فيه انا ازاي اتصبت بعد ما خلصت التمرين، وايه اللي انا عملته كتأهيل علشان ارجع امشي تاني واقف تاني وامارس حياتي الطبيعية بشكل طبيعي. وفي الفيديو ده هوريك اول تمرين رجلي بعد الاصابة. اول تمرين اخترته هو الجوبلت سكواتس علشان ما احطش حمل على ظهري والعب ست واحد بعد التسخين لحد الفشل العضلي. تاني تمرين كان الاستاتيك لانجز، برضه ده كويس جدا عشان بيقلل الحمل من على الظهر، ولعبت برضه ست واحد لحد الفشل العضلي. تالت تمرين للخلفيات كان السيل الهامي سكرولز، وده برضه كويس جدا لان مفيش اي حمل على ظهرك خالص، برضه ست واحد لحد الفشل العضلي. رابع تمرين كان الليج اكستنشن، نفس الكلام برضه مفيش اي حمل على الظهر وكويس جدا للكوادز اللي هي الاماميات، وبرضه ست واحد لحد الفشل العضلي. واخر تمرين كان الستاندنج كاف ريزز علشان السمانه، وده برضه كان ست واحد لحد الفشل العضلي. وبس كده، ما تنساش تعمل لايك وفولو.